المستشفى، ما كاين لا بريكولات لا فلوس لا والو، لا خدمة كاينه، كل شيء غالي. الله يحفظ، الله يرزق غير الصحة والسلامه. الله يبان شي ناعوره هنايا ولا شي bricole ولا شي حاجه. هو انا ها هو دابا بعدا ذاك سدير المبروك، هذاك المبروك هذا اش داك الشعز في يدو زريبيه وما عرف ديك الميكا الوريدياش فيها، ما عرفتش. انا مشي لعندو، الله يكون شي حاجة نيت زينه، نصب عليها ولا ينصب عليا. المهم ولا نديها فابور، انا ماشي شنو ندير. سدير مبروك، مبروك. شريبه. اخبارك؟ لاباس. كي داير؟ فين راك واعد؟ واني غادي. فين غادي؟ غادي لهنايا نقضي واحد الغرض. ياك لاباس؟ نعاونك؟ لا، ما تعاونيش. ولا نعاونك الا فيها شي حاجة ما نعاونك. لا. نعاونك انا. اي والو، الي واحد الزريبيه هادي. مال هادي؟ الى هادي راه ما زوينة بعدا، زوينه. زينه؟ لا زينه. مالها؟ وراه فيها هاد الزربيه راه منحوسه شعيبه. ياك زعما، ياك لاباس؟ والو، راه هي هادي اللي لعس عليها يومين وهي وكيموت. هاك الله، انا لله وانا اليه ايه راجعون. صعيبة هاد الزربيه هادي، اللي عم انا قلت الا مسحوره ولا فيها شي جن واقيلا انا نقول. ايه زين. ايوا هادي بغيت تمشي نحرقها، راك ما عارف مشي ليها. راه مشي انا انت سميتو نحرقها. تحرقها انت؟ هي. صافي، هاك. الميكا ما بدير بها شي حاجه؟ لا. فيها l'essence؟ هادي فيها واحد البليغة هنايا. فيها بلغه؟ ايه، وحتى هاد البلغه هادي بغيت نمشي نتا نرميها مع هاد الزربيه. مال هاد البلغه؟ هاد البلغه هادي ملي دخلت للدار عندي والخير كاع ما كيجينيش والرزق كاع ما بقى كيدخل ليا كاع. كنت حاش كاع، كنت زارع واحد الزريع ومات بسبب هاد البلغه هادي. صافي، لا راه تمشي ترميها؟ ايه راه هاي لا. رميها ولا حرقها. فرد الاخرى ندير في الدار جيبها ليه. يلا سير. صافي. دوز للدار. صافي سير، الله يهنيك، انا غادي يلا. نحرقهم. لا حفظك. صافي، الشعيبه. يعني ايوا انت عليكم. بعدا غادي تقضي لنا هاد صافي. الغوالي. كون هاني، هاني نفكك انا من هادشي. يلا شغلك هذاك، حرقهم ولا رميهم ولا شغلك هذاك. غادي بالغزينه بعدا نبقى لابسين انا كاع حفيان مشي. ايه طاحت لي واحد المانيره في راسي، قال لك البلغه منحوسه والزربيه منحوسه، وانا مشي نبيعو في ذاك البرماناج ديال اخر ثمن واش يقولوا كيبان في الدوزيام، مشي نبيعو لهم انا. عندك العجنه، اللجنة مشي عندهم الزربيه ديال الخير، راه جبت تبارك الله 6 مليون ولا 7، وانا اللي عطوني فضل كل شيء فضل، انا ربح، انا يعطوني حتى درهم لا ربح، يخلصوا لي ال transport ونجي. مشي انا مشي. السلام عليكم العجنه، اخباركم لاباس؟ لاباس الحمد لله. عليكم بغيت السلام. نقول لكم اللجنة سمحوا لي، ماشي سمحوا لي. مشكل، ماشي مشكل. ما دايرين حتى بريدات، هاي بغيت نشرب هاي بقاو قهوات وزموميطه. والو. لا جيت للقهوة ولا جيت للبرنامج؟ ها انتما برنامج، ايوا داكشي اللي كاين. ها المهم انا جيت كودا من الريصاني. مرحبا بناس من الريصاني. الريصاني. جنوب الشرقي. هي من الريصاني الناس راه ابان عن جد، راه كنا مرحبا، تم مرحبا. حنا سلالة من عمان الخلا. إيه. المهم راه جيت لعند قلت البرنامج، قلتوا لي كديروا فيه شي حاجة وجيت، هي قالوا لي نجي وجيت. صافي. مرحبا بك، مرحبا بك. هي. ايوا عرفنا براسك. معكم شعيبه ومن لا يعرفوه معروف، هذا في الريصاني كامل، ولد عبد الله بن عبد الكريم بن تهامي وانت شعويشه وبغى غادي حتى بن تشافين، ولد بانا هذاك جدنا. سلام. هي. شرفين. هي وهاد الصندراني ديالو بلغه، هاد البلغه. هذا هو المنتوج ديالك. هذا هو المنتوج اللي قالوا لي كتبيعوا تشريوه هنا في المنتوجات التاريخية، وجبت لكم هاد البلغه، هاد البلغه ديال بن تشافين جدنا الاول هذا. ايوا عرفنا شوية بالمنتوج ديالك. هذه صناعة تقليدية من الطراز الرفيع، داك الشيء من الجلد ديال الحمار وكذا كذا، المهم شي حاجة تقليدية يا سلام. زوينة، زوينة. هي راه شوف سير بها كما بغيت والو ما السنة ديال هذا الانتاج ما عرفتش السنة ديال الانتاج ديالها. ها؟ السنة ديال الانتاج. فاش تصنعات؟ فاش تزاد؟ في الريصاني تزادت عندها ما با نيت واحد الخراج نيت هو جدنا بن تاشفين، هو اللي صنع بن تاشفين ديال بوانا. هي عندها واحد القيمة تاريخية في تاريخية وكبيره، هي تاريخية وسكوت، تاريخية واقتصادية وكل شيء. هاي المهم شحال تعطوني؟ ايوا نتشاوروا حنا تشاوروا. اللي عطاوه لي انا فضل، حتى حاجة ما ديالي انا. سي شعيبه، إيه. انا نعطي 10000 ريال. شحال؟ 10000 ريال. لا ما قدانيش انا، ما قدتش. هذا هو انا عندي. وانا تزيد شوية زيد. انا نعطي 12000 ريال. 12000 كنبيعوا البيض، هذه راه تبارك الله راه تجيب كسار. طلعوا بعدا 1000 بعدا 60000 بعدا عدو، ب 60000 للفوق بعدا. حنا كنلعبوه جايب الكولبي. هذاك اللون الاصفر ديالها مناش زعما؟ هذاك سميتو ديال الحنش، هذاك الجلد ديال الحنش. ايوا صافي، نعطيك انا فيها 20000 ريال. مثلا نقول لك هادو شوف ديو ب 60 الفوق، اش حنا كنبيعو كلبي. قال له شوف شحال تعطي فيها انت. ملي قالت لي بدنا تشافين نعطيك 30000 ريال. هكاك زيد طلع شوية، زيد طلع شوية، زيد راه ما هي تتبان بلغه تاريخية وراه جميلة زعما الصراحة في المنظر ديالها. هي ايوا نزيدك كاع نعطيك 40000 ريال. لا زيد شوية، زيد شوية، راه حيت دابا هي راه تاريخية وقديمة بزاف، راه تجيب اكثر. ملي جيتنا شي شعيبه من الجنوب الشرقي من الريصانين هي نعطيك 60. وجاي على رجليا عاد. ودابا سي شعيبه واش جاي بها النيت؟ هاد البلغه هي جاي بها النيت هكاك. من الريصانين. هي غادي نبيعها ونرجع حفيان. إيه. داكشي بغيت نشري قرقابه هنايا نيت ولا عاد نمشي نرجع النيت. وملي قلت لي جاي بها كاع نزيدك انا 80. هكاك تبارك الله. دابا المزاد ويا تيزيان، سير شوية انت الا عندك. ايوا هو قال 80، انا نعطيك 90. وتبارك الله. جاي بها من الريصاني نعطيك بها 90، 90000 ريال. زيد شوية، زيد شوية، زيد. إيوا. كملوا بعدا 100. ايوا نعطيك شي شعيبه. هاي. نعطيك 110 اخرتها. ما قلت عيب 110 سيك. مسلكك انت 110؟ مسلكاني انا فوق فيكيك. ايوا الا مسلكك نزيدك انا. زيد. 130000 ريال. يعطي رباك الصحة والله الا ما عندي ما يتسالك. هذا هو النيت الحكام ولا بلاش، هذه هي المزايدة. انا 130 كافية، انا صافي تبارك الله زينة، انا شكون بحالي. واش شعيبه انا من اللي جاي بها من الريصاني شريتي بغيتها. نعطيك 140. وتبارك الله تغلت عليها تشرع عليها سوارت الربح قابلين. يعني ونشوف واش نزيد انا فيها ولا بركة. زيد على الله. لا هذا هو الجديد صافي يسخر. اللهم يسخر. هكاك. سي شعيبه الله يهناك. تعطيوني فلوس دابا كاش ولا حتى من بعد؟ من بعد سي شعيبه. مبروك عليك سي شعيبه. الله يرحم والديك، الله يعاونكم، الله يجازيكم بخير. اسلم على جنوب الشرقي. السلام عليكم. هاني جيت، هاني عاود جيت. جبتنا الجديد ولا؟ هي واحد المنتوج عاود اخر زين تقليدي وداك الشيء الصراعه اليدوية. شي بلغه عاوتاني ولا؟ لا ماشي بلغه، هاد المرة جبت لكم زربيه. زربيه من الحرير واقيلا تكون الزربيه. واش من الخيط هاد الشيء؟ راه الخيط داك الشيء السدا وداك الشيء كيطلع. راه نيت هي اللي بغاو يديروا زربيه وحده خصهم سنين وعوام. هي ديال جدك النيت هادي ولا؟ لا دابا جدي تشافين. دابا سي شعيبه ديال ديك الزربيه. حبيب الله شوف غادي نعاودها كاين الخرافة. ابن تشافين اللي قلت لكم قبيلة عليه انه بلغتو هذيك امو، لا ماشي امو، ديك اللي اختو من الرضاعة ديالها سميتو، هي كانت كتجلس عليها باش كتشمش هكا في الجرده ديال القصر. هي ديالها ولا حنا توارثناها ابان عن جد، حيت دابا شي كيعطيها شي كيعطيها شي وصلت عندي هنا وبغيت نبيعها انا، غير قلت الشيء اللي دارتها ليها ما نبيعهاش، غير للضرورة. تبيعها عندنا في البرنامج ديالنا. هي بغيت نبيع عندكم في هذا البرنامج. جيبها انت من الارث. ها ورث، هذا ورث وكنز كبير هذا وعطية تبارك الله تاريخ حداك قدام عيني. دابا بان لي واحد الجلد فيها، هذاك الجلد ديالها زعما باش نعرفوا المعلومات عليها. هذاك الجلد ديال النمر، حيت دابا جدنا بن تشافين هو اللي كان صياد كبير تبارك الله، كيصيد النموره والسبوعه، وهذاك النمر الجلد ديال هذاك مزيان. هي والخيط اللي باش ميتو راه الخيط ديال الحرير ديال الدودة، ما كاينش كاع خو هدايا كاع في العالم كاع كامل، غير ابن تشافي اللي ديالو هذا. ما تتصبنش شي شعيبه الله اعلم، تبقى هي. لا واخا تصبنها كتبقى هي، ما صبنتهاش هي كتصبر راسها براسها وكتنشف راسها براسها. ما كتوسخش واقيلا بان لينا. لا والو، حيت ما كناش كنقيس عليها حتى شي واحد، كانت هي معلقه داكشي باش. وهي الضرورة اللي جاتني لا تكون هنا. لا الشيبة ندوزو للمرحلة ديال التصويت. سير صوتو زوينة فيها. راه عطاوني مليون ما بعتش. هذا طولوا تقولي كيتعاودوا الدلالة. شي شعيبه نعطيك 20000 ريال. عطاوني مليون، عطاوني مليون وما بعت. فين عطاوك مليون؟ عطاوني في السوق ما بعتها لكم، جبتها زعما البرنامج قلت زعما الله تعطونا اكثر. ولكن بداو من مليون لفوق، اش من 20، اش حنا كنبيعوا شرويطه راه زربيه تاريخية من التراث القديم هذا. ايوا الا عطاوك مليون نعطيك انا مليون و5000. ايوا هكاك زيد شوية، طلع شوية. 5000 راه عطيتها لمول الكار حيت يكون جاي هنايا من دار الرسالة المكناس. مليون ونص شي شعيب. مليون ونص، زيد شوية. زيدوا شوفوا نقولوا الله يربح الناس ولا مليون ونص. هي نعطي فيها 2 المليون. مزيانه هذه 2 المليون، ما تزيد والو انت صافي نعطيك 2 المليون، نعطيك 2 المليون و200 ريال. ديال من ديك 200 حتى التصوين ديالها كتدي انت 400. بعدا راك ديت البلغه، انا خصني نعاود نديها هاد الزربيه، نعطيك فيها 2 المليون و10,000. ما تزيد انت والو. تعطيوني دابا كاش ولا من بعد. نمشي تيسالي برمانات. من تيسالي. بعد. ترى تافقنا على الثمن، ماشي نتفقوا على الثمن اكثر من كاملات كنتفقوا حنا. اي زين، اتفقنا اتفقنا. صافي اتفقنا. اتفقنا. عينيا في عينيك. المهم شوفوا، راه في اي لحظة نعاود نجيكم، راه ربما يبان عندي شي سلام ديال بنو بطوطة ولا شي حاجة تراثيه عاود كبيرة ولا ديال مولاي اسماعيل، اي حاجه، المهم نقدر انا نجيبها لكم. وكيجيوك عند بن بطوطة. وكامل من الفاميله، اللي ما كانش ديالنا تيجونا من الرضاعه. الله يعينكم. الله هذا يعاونك. البرنامج وقع عليه شعيبه. هاني جيت عاود زاد. عاود جيت عاوتاني. هي عندي منتوج اخر، حيت دابا بعت البلغه وجاب لي الله التيسير. ياك ما لقيتش شي بلاغه اخرى؟ لا، دابا جبت لكم منتوج جديد زين عاود، حتى هو من التراث وداك الشيء. جات كنيت. لا، هذا واحد ماشي جدي عاود زاد، هذه عاود جداتي مرت. لا، غادي نقول لكم امو جميع كنعرفوها، امو هي اللي صاوب هذا سداتو. سير وديال من هاد الزربيه الشيء. هاد الزربيه دابا تعرفوا بنت جميل اللي قلت لكم قبيلة جدي. اي. عارفه. امو اختها من الرضاعة ديالها هادي. ما فهمنا والو. امو اختها ضرضع. هي اخت امو من الرضاعه. سير على الله. إيه، زعما كانت امهم. سير. هذاك دابا مو هي اختها اللي من الرضاعة امها. غادي نتلف لكم السوات. اخوها. لا. انت تعرف باش زعما بيقول لك راه منتوج. دابا هادي شحال من ماشي جا جدو انت راه ماشي. كنقول لك السلام. سير سير اجي نشطح. لا مين. وديال من هذا شعيبه دابا. هادي قلت لك يا قبيلة عقلتوا عليها بنوته شافين البلغه ديالو. إيه. امو هو دي اختها من الرضاعه، امو اللي رضعتهم بجوج ديالها هادي. لا لا تشوف، لا هضره لا. هذا تضحك. لا. بس وصل لك اختو تبقى تضحك. انا كنتفكر زعما داير من بعدا كاع، انا راه اش قلت لك انا، هذا راه ما ديالوش، هو تيكذب. ماشي. كنا نشوفنا وانا كوت. ايه ويه ويه ويه. سير سير دابا السي شعيبه ديال من هاد الزربيه. هاد الزربيه عقلتوا عليها بنوته شافين بلغتو. هادي امو. اختو من الرضاعه. لا شو دابا ندوزو. خص الكاميرا الضوء. وديال من هاد السي شعيبه. هادي راه قلت لك تراثيه، تعرفوا اللي قلت لكم بنوته شافين جدنا اللي قلت لكم قبيلة عليها ديال البلغه. هذاك دابا مو هي اختها اللي من الرضاعة امها. غادي نتلف لكم السوات. اخوها. لا. انت تعرفوا باش زعما بيقول لك راه منتوج. دابا شحال من جا جدو انت راه ماشي. كنا نشوفنا وانا كوت. ايه ويه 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 ويه. سير سير.